ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا رحمن حنان يا سلام يا رحيم، ربي يا رحمن يا ملك حنان يا سلام يا قدوس، ربي يا رحمن يا سلام حنان يا سلام يا مؤمن، ربي يا رحمن يا مهيمن، حنان يا سلام يا عزيز يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا مالك الأقدار يا عالم الأسرار، يا رب يا غفار أكرمنا يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا رزاق حنان يا سلام يا فتاح، ربي يا رحمن يا عليم حنان يا سلام يا قابض، ربي يا رحمن يا جبار حنان يا سلام يا متكبر، ربي يا رحمن يا خالق حنان يا سلام يا بارئ يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا رب فانصفنا بالفضل حاسبنا، ولا تعذبنا وارحمنا يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا مصور حنان يا سلام يا غفار، ربي يا رحمن يا قهار حنان يا سلام يا وهاب، ربي يا رحمن يا باسط حنان يا سلام يا خافض، ربي يا رحمن يا رافع حنان يا سلام يا معز يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. سبحان رب الكون يقول كن فيكون، سبحانه المعبود لا تعبدوا إلا. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا عظيم حنان يا سلام يا غفور ربي يا رحمن يا شكور، حنان يا سلام يا علي ربي يا رحمن يا معز، حنان يا سلام يا سميع ربي يا رحمن يا بصير، حنان يا سلام يا حكم يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. لا شيء يخفى عليه والأمر بين يديه، متوكلون عليه وطالبين هداه. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا عدل حنان يا سلام يا لطيف ربي يا رحمن يا خبير، حنان يا سلام يا حليم ربي يا رحمن يا كبير، حنان يا سلام يا حفيظ ربي يا رحمن يا مقيت، حنان يا سلام يا
حسيب يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. من نطفة جئنا بأمر خالقنا، لولاه ما كنا ولا أذقنا حياة. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا باعث حنان يا سلام يا شهيد، ربي يا رحمن يا حق حنان يا سلام يا وكيل، ربي يا رحمن يا جليل حنان يا سلام يا كريم، ربي يا رحمن يا رقيب حنان يا سلام يا مجيب يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا ملحدين ألا ترون خلق الله في أرضه وسماه، فلترجعوا لله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا واسع حنان يا سلام يا حكيم، ربي يا رحمن يا ودود حنان يا سلام يا مجيد، ربي يا رحمن يا قوي حنان يا سلام يا متين، ربي يا رحمن يا ولي حنان يا سلام يا حميد يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. ذو عزة وقوي وبقاؤه أبدي، وكل شيء حي هو الذي أحيا. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا ماجد حنان يا سلام يا واحد ربي يا رحمن يا صمد حنان يا سلام يا قادر ربي يا رحمن يا محصي حنان يا سلام يا مبدئ ربي يا رحمن يا معيد حنان يا سلام يا محيي يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. هو بالعباد خبير، هو قادر وكبير، يرى العباد ولا عين العباد تراه. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا مميت حنان يا سلام يا حي ربي يا رحمن يا قيوم حنان يا سلام يا واجد ربي يا رحمن يا مقتدر حنان يا سلام يا مقدم ربي يا رحمن يا مؤخر حنان يا سلام يا أول يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. قد أنزل القرآن للجن والإنسان، يا خالق الأكوان رحمك يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا عفو حنان يا سلام يا رؤوف ربي يا رحمن يا مقسط حنان يا سلام يا جامع ربي يا رحمن
يا من أوجد الأشياء بعد أن كانت عدم. ربي إن شئنا المديح ينفد بحر الكالم. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا متعال حنان يا سلام يا بر ربي يا رحمن. يا تواب حنان يا سلام يا منتقم ربي يا رحمن. يا غني حنان يا سلام يا مغني ربي يا رحمن. يا مانع حنان يا سلام يا ضار يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات، يا رب ارزقنا الجنات هذه أقصى الأمنيات. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان، حنان يا سلام حقق لنا الآمان. يا نافع حنان يا سلام يا نور ربي يا رحمن. يا هادي حنان يا سلام يا بديع ربي يا رحمن. يا باقي حنان يا سلام يا وارث ربي يا رحمن. يا رشيد حنان يا سلام يا صبور يا الله. ربي يا رحمن يا خالق الأكوان،